الله يجزيكم بخير. ما يضحك حتى واحد، يضحك شي واحد غنبلوكي. انا جيت نهضر. سبحان الله، الله يجزيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. والله الا مبروك علينا la Coupe d'Afrique، مبروك علينا la Coupe d'Afrique 2025 اللي دخلت الجعبه ديال المملكة الوطنية المغربية الشريفة شريفه شريفه. اللهم لك الحمد. الناس ديال السنغال سمحوا لينا، تصورتوا مع la coupe شوية، درتو به شوية في التراب، زعما درتو معاه سيلفي. ناني ناني نعستي حدا ال coupe، هذوك التصاور اش دير؟ خليهم في الانستغرام، خليهم طلع بهم compte. حنا راه ما نحيدوش لك التصاور، حنا نحيدو لك la coupe بالقانون. واش نوضو نضاربو معاكم في ال finale خاسرين شلا فلوس وشلا رزق على البنية التحتية ونوضو نضاربو معاكم؟ impossible impossible. راه كاين قانون في البلاد الشريف، كاين قانون وكاين القجع يا دولة، القجع يا دولة. هاد الليلة ما غينعسوش لا اللي هوك ولا اللي هوك ولا اللي هوك ولا اللي هوك. افريقيا هاد الليلة تغلغل ال coupe بالقانون مغربية. حنا كنتعاملوا بسلاسة، القجع دماغ والعقل المدبر الاول ديال هاد البلاد هادي بطبيعة الحال، والحكمة ديالو صاحب الجلاله نصره الله. اللي ما نخسروش داكشي اللي بنيناه. حنا غاديين، راه كاين المغرب وكاين افريقيا، باش تكونوا فاهمين، كاين المغرب وكاين افريقيا. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. ظهر الحق وزهق الباطل، ان الباطل كان زهوقا. و la coupe d'Afrique مغربية 100%. ثانية، اللهم لك الحمد، دخلات نستحقها عن جداره، لا تنظيما لا لاعبا لا على جميع المستويات. بكينا، تعصبنا، طالبنا بحقنا، والحمد لله ربي ما خيبناش. يحيى المغرب ولا خاب لا ولا نجح من حسدنا ومن ضرانا، لا من بعيد ولا من قريب. تفرجوا لي على القنوات اليوم في افريقيا، تفرجوا لي على الهضرة اليوم خليهم يهضروا تا نتوما، حنا مالنا؟ ياك الكاف اللي حكمت. shut up shut up وفرحوا. والله ما كرهت نطرد داكشي في ليمينجان دابا. لا فيها فاصل هادي. تحياتي.